الاخوات ديالنا، كي دايرين؟ بخير؟ كنتمنى نلقاكم بخير وعلى خير. اليوم جيت نوجد معكم واحد الوصفة ديال البراوني. ندوزو على بركة الله. المقادير: عندنا 250 غرام ديال الشوكولا من النوعية الجيده، 150 غرام ديال الزبده، 25 غرام ديال الكاكاو، عندنا معلقه ديال قهوة سريعة الذوبان، عندنا sachet ديال vanille وشوية الملحه، عندنا شوية اللوز، تقدروا ديروا كاع ال noisettes اللي عندكم، pistache اللي عندكم، عندنا 4 البيضات، عندنا 150 غرام ديال السكر الاشقر، عندنا 120 غرام ديال الطحين. ندوزو على بركة الله. الطريقه: ناخذوا الزبدة والشوكولا كندوبوهم في حمام مريم. من يذوبوا نرجع معكم باش نكملوا الطريقه. نزيدو ديك الملحة وال sachet ديال vanille، نزيدو البيض بيضة بالبيضه، غنزيدو النسمه ديال القهوة ديك سريع الذوبان، كنديروا ليها واحد شوية الماء كندوبوها، هذا كنضيفوها. كنخلطو البراوني كيجي نسمه القهوة مع الشوكولا كتجي واعر. نضيفو هذاك الكاكاو، ناخدو الشوكولا ولا الكاكاو من نوعية جيدة باش كيعطينا le goût زوين بزاف. دابا غنزيدو الطحين بشوية بشوية. نزيدو دابا اللوز اللي عندنا، حنا ال moule ديالنا غلفناه بال papier cuisson، غنكبو فيه الخليط اللي صوبنا. ملي كنصبو هنا كنحطوه في واحد جوج خطات وكندخلوه للفران مسخن على 180 درجه من الفوق من التحت. ملي كيطيب نرجع معكم ان شاء الله. هاد البراونيز ديالنا كيجي على هاد الطريقة، كيجي معدلك من الداخل. كنتمنى انكم تجربوا وتردوا عليا الاراء ديالكم في les commentaires. وما توفيقي الا بالله، عليه توكلت واليه المصير. والسلام عليكم في وصفه اخرى ان شاء الله.